السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم سوف نتطرق له إلى الانتخابات الرئاسية الأمريكية، وبالطبع هناك تساؤلات تطرح سوف نجيب عليها بالواضح، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة. هذا كله لكي تعم الفائدة، ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة للتساؤلات هي مختلفة، تطرح من طرف بعض الفائزين بالقرعة الأمريكية، وكذلك من بعض الذين هم إن شاء الله مقبلون على التقديم على القرعة الأمريكية مستقبلا، وكذلك التساؤل مطروح من طرف الذين هم مقدم لهم على لم الشمل، أو الذين إن شاء الله كذلك هم مقبلون على تقديم ملفات لم الشمل العائلي إلى أمريكا، وكذلك التساؤل مطروح من الذين هم إن شاء الله كذلك هم بصدد سوف يقدموا على فيز للدخول إلى الولايات المتحدة بشكل آخر، وتخول للحاصل عليها إن شاء الله مستقبلا الإقامة الدائمة بأمريكا. إذن التساؤل هو: هل سوف يؤثر فوز الرئيس السابق دونالد ترامب في حالة فوزه وترأسه للولايات المتحدة من جديد على الهجرة على العموم إلى الولايات المتحدة الأمريكية؟ هذا بالطبع تساؤل مهم يصب في مستقبل الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. هل هناك مشكل في تضييق على المهاجرين إلى الولايات المتحدة الأمريكية؟ هل ممكن أن شؤون الهجرة سوف تقف عند ملفات بعينها بالولايات المتحدة الأمريكية؟ إذن كل هذا بالطبع سوف نوضحه لكم بإجابة صريحة واضحة. هنا نؤكد: كل من يدخل إلى الولايات المتحدة كمهاجر قانوني، سواء هجرة عن طريق القرعة أو عن طريق هجرة لم شمل عائلي أو عن طريق فيز أخرى مختلفة تعنى بتحويلها إلى هجرة وإقامة دائمة، كل هؤلاء المعنيين بالهجرة والدخول إلى الولايات المتحدة بشكل قانوني هم للتأكيد يساهموا في تدبير وترويج وتحسين وتطوير الاقتصاد الأمريكي على العموم. وأكيد كل مهاجر من هؤلاء المهاجرين إلى الولايات المتحدة يساهم على قدر الكفاءة أو المهنة أو الوظيفة التي لديه لأجل الاشتغال بها في أمريكا. وهنا نؤكد: فهذا المهاجر قد يساهم مباشرة في ثبات الاقتصاد الأمريكي على كل الأصعدة، وهذا يجعل من الولايات المتحدة دوما اقتصادها يتطور ثابت، لأنه الاقتصاد الأمريكي يعتمد بشكل كبير على اليد العاملة القادمة من الخارج. وهنا نؤكد على الذين هم مهاجرين من مختلف الجنسيات، سواء عرب أو من جنسيات أخرى، وبغض النظر على من هم كذلك يساهمون في ترويج الاقتصاد الأمريكي، نؤكد على الذين ليس لديهم إقامة دائمة ويحسبون من ضمن المهاجرين الغير الشرعيين. بالطبع هؤلاء يشتغلون في أعمال حرة. بالطبع هؤلاء الأشخاص الغير المقيمين إقامة قانونية وهم غير مسجلين لدى قانون التشغيل وإدارة العمل الأمريكية، فقط يعتبر المهاجر الغير الشرعي الغير القانوني المقيم إقامة دائمة بأنه خارج القانون وإطار العمل القانوني الذي يعنى فقط، كما أكدنا سابقا، بالمهاجر المقيم الشرعي الذي لديه الجرين كارد، أو الذين هم قد تحصلوا ما بعد الجرين كارد على الجنسية الأمريكية. وبالطبع الذي هو مهاجر قانوني يستفيد من مميزات مهمة. وبالطبع المهاجر القانوني مقارنة بالذي يحسب من ضمن المهاجرين الغير القانونيين تفرق بينهم الحقوق والواجبات التي يتقاضاها كل واحد منهم. المهاجر القانوني يتقاضى واجبا محترما،
ويفوق الذي هو مهاجر غير قانوني. وبالطبع في حالة علمت السلطات الأمريكية بأن هذا الشخص غير مقيم إقامة قانونية ويشتغل يعني بشكل غير قانوني، فيتم ترحيله إلى بلده الأم. هذا هو الفارق بين المهاجرين، سواء المهاجر القانوني وكذلك المهاجر الغير القانوني المقيم إقامة غير شرعية. إذن على العموم الاقتصاد الأمريكي مباشرة يستفيد في كلتا الحالتين من المهاجرين، سواء مقيم دائم أو مقيم يعني غير قانوني، وهذا عائد لمساهمة المهاجر كما ذكرنا في الاقتصاد الأمريكي في كلتا الحالتين. وبعدما وضحنا الفارق ما بين الحالتين من الجنسيات المقيمة في الولايات المتحدة سواء بصفة قانونية أو بصفة غير قانونية، إذن بعدما وضحنا لكم نقاط مهمة عن المهاجر ودوره يعني بالولايات المتحدة الأمريكية ومساهمته في الاقتصاد الأمريكي، بالطبع كل هؤلاء المهاجرين ينظرون مستقبلا إلى مصير الهجرة ما بعد الانتخابات الرئاسية في حالة فوز الرئيس دونالد ترامب. هنا نؤكد، هل سوف يؤثر على الهجرة؟ بالطبع أكيد هناك تساؤل يعنى أكثر يعني بالحزب الجمهوري الذي يترأسه الرئيس السابق دونالد ترامب. هل ممكن أن يلغي مثلا الهجرة عن طريق القرعة؟ وهل ممكن له أن يلغي الهجرة عن طريق لم الشمل العائلي؟ وهل ممكن له أن يلغي الطرق الأخرى للدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية؟ وهنا نؤكد على فئات أخرى. بالطبع كل هذا في حالة الفوز بالرئاسة والتي تعنى بالرئيس ترامب، نؤكد ونجيب بأنه لا يمكن لهذا الرئيس في حالة فوزه أن يغير أو يلغي قانون شؤون الهجرة بين عشية وضحاها، لأنه أيها قرار وبعده التنفيذ لإلغاء الهجرة إلى الولايات المتحدة هذا أصلا لا يخدم الاقتصاد الأمريكي، لأنه وضحنا بأن الولايات المتحدة الأمريكية اقتصادها يعتمد بشكل كبير على المهاجرين بجميع الفئات المذكورة لكم في البرنامج. ونفرض مثلا فرضا أن الرئيس السابق ترامب فاز بالرئاسة، هل ممكن أن يطبق فرض إلغاء الهجرة إلى الولايات المتحدة؟ هنا نجيب ونؤكد بأنه سوف يجد المعارضة التي تشمل مجلس الشيوخ الأمريكي الكونغرس، كذلك إدارة شؤون الهجرة الممثلة بوزارة الخارجية الأمريكية، وأكيد أنه المعارضة سوف تقف سدا مانعا لهذا القانون الذي مثلا يسمح لترامب إلغاء الهجرة إلى أمريكا، لأنه المعارضة لها رؤية بعيدة ورؤية لها سابقة منذ سنوات فارطة بأنه الاقتصاد الأمريكي يعتمد دوما وأكيد على المهاجرين من جنسيات مختلفة. وبالطبع الولايات المتحدة تستقبل سنويا كما هائلا من المهاجرين سواء بصفة قانونية وكذلك الذين يدخلون إلى الولايات المتحدة بطريقة يعني غير قانونية. وفرضا كذلك الرئيس ترامب مثلا ألغى الهجرة إلى أمريكا، هذا سوف يظل بعيدا كل البعد، ممكن أنه سوف يضر الصالح العام، وهنا نؤكد سوف يضر بالاقتصاد الأمريكي. ونؤكد كذلك بأن الاقتصاد الذي يتعلق بالولايات المتحدة يقف بثبات معتمدا على المهاجرين. إذن دونالد ترامب رغم فوزه لن يؤثر بتاتا عن الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. لو أنه ترامب أراد أن يلغي الهجرة لعمل عليها في ولايته السابقة عندما كان مترأسا للبيت الأبيض أو للولايات المتحدة الأمريكية سابقا. عندما ترأس الولايات المتحدة قبل
الرئيس الحالي بايدن، كثر القيل والقال بأن الرئيس ترامب سوف يهدد الهجرة، سوف يمنع الهجرة إلى غير ذلك. ورغم هذا فحكمه مرت عليه سنوات محسوبة، ورغم هذا ظلت كل دوائر الهجرة بالولايات المتحدة تشتغل على ملفات الهجرة. كذلك الهجرة عن طريق القرعة الأمريكية لم يمسسه شيء، وكذلك فيز أخرى للدخول إلى الولايات المتحدة تمت بسلام، لم يمسسها شيء. وهذا نؤكد عليه. لو أن الرئيس ترامب أراد أن يغير شيء في شؤون الهجرة ولو شيء واحد، مثلا يلغي القرعة الأمريكية، لقام بإلغائها سابقا في عهدته، أي في ولايته عندما كان مترأسا للولايات المتحدة الأمريكية قبل الرئيس جو بايدن الرئيس الحالي الذي ينتمي إلى الحزب الديمقراطي. وبالطبع نؤكد بأن الرئيس دونالد ترامب، الرئيس السابق دونالد ترامب، هو ينتسب أو ينتمي إلى الحزب الجمهوري الأمريكي. إذن كل شيء واضح، وعلى كل من يهمهم الأمر ولديهم خوف من الوضع المستقبلي للرئاسة بأمريكا نؤكد لا داعي للقلق. سواء فاز الرئيس السابق ترامب أو فاز رئيس ينتسب إلى الحزب الديمقراطي، فاعلموا بأنه الأمور سوف تظل كيفما هي فيما يتعلق بشؤون الهجرة. وأكيد إذا أردنا أن نقارن الحزب الديمقراطي بالحزب الجمهوري سوف نجد الفارق، وسوف نجد كل حزب لديه رؤية عن شؤون الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وسوف أتطرق عما قريب إلى نقاط مهمة عن المنافسة الحالية بين الحزبين للرئاسة الأمريكية عما قريب عبر القناة، لكي نقربكم من الصورة أكثر وأكثر. وأكيد المهاجر المقيم بأمريكا منذ سنوات له تساؤل، وكذلك الذين هم مقبلون المتحصلون على الفيزا للدخول إلى أمريكا لديهم تساؤل، وكذلك المهاجرين الجدد. وكذلك هناك تساؤل من طرف الذين هم بأمريكا غير قانونيين، مقيمين إقامة غير شرعية منذ فترة قصيرة أو فترة طويلة. هؤلاء جميعهم لديهم تساؤل عن مستقبل ما بعد الرئاسة، أي مستقبل إقامتهم، سواء إقامة قانونية أو إقامة غير قانونية بالولايات المتحدة الأمريكية. وكذلك كل من هم لديهم تساؤل: هل نقدم على الهجرة؟ إن شاء الله سوف نوضح لكم كل صغيرة وكبيرة تتعلق بمستقبل الإقامة بأمريكا، ونؤكد على الهجرة على اختلاف فئاتها، موضحين المستقبل المنتظر لكل من يفكر بالهجرة إلى أمريكا على كل الأصعدة. وبالطبع الحزبان المعروفان للترشح للرئاسة سواء الديمقراطي والجمهوري، الفائز منهم بالرئاسة سوف يعطينا اللمحات المستقبلية لمسار شؤون الهجرة بالولايات المتحدة مستقبلا. وأتمنى إن شاء الله أن تتابعوا القناة عما قريب لأجل معرفة كل ما هو مستجد آتي ما بعد الرئاسة، سواء بفوز الرئيس السابق دونالد ترامب أو برئاسة تعنى برئيس ينتمي إلى الحزب الديمقراطي. وإن شاء الله خير. الولايات المتحدة الأمريكية لا زالت وسوف تظل تستقبل المهاجرين القانونيين، وستظل كذلك رغم أنه التساؤل والحيرة والقلق دائما يطرح. فننصح بعدم القلق، واشتغلوا على كل ما هو يعنى بتقديمكم على طلباتكم لدى دوائر الهجرة. وكذلك الذين هم مقبلون على إتمام إجراءات القرعة الأمريكية، وكذلك الذين هم مقبلون على التقديم على القرعة، وكذلك الذين هم مقدمون على فيز بشكل آخر. لا تقلقوا من هذا الشأن، الأمور تمام. وزارة الخارجية الأمريكية هي تشتغل بشكل منظم. دوائر الهجرة تعمل، موظفوها يشتغلون، ليس هناك من مشكل، سواء
حاليا أو مستقبلا، ولو أن الرئاسة مستقبلا ممكن أنها تتغير من حزب ديمقراطي إلى حزب جمهوري، مثلا بقيادة الرئيس السابق دونالد ترامب، فإن شاء الله ليس هناك من تهديد أو تغيير وإلغاء للهجرة إلى الولايات المتحدة على العموم، سواء قرعة لم شمل فيز أخرى. اعلموا بأن الأمور سوف تظل كيفما هو، والاقتصاد الأمريكي نؤكد عليها يعتمد على المهاجر، لا يعتمد على أشياء أخرى إلا الاعتماد على المهاجر. وبالطبع المهاجر له يد تظل دائما مبسوطة في المساهمة في تسيير وتدبير شؤون يعني الاقتصاد بالولايات المتحدة الأمريكية. إذن نؤكد على كل من هم طارحوا للتساؤل المهم المتعلق في حالة أن الرئيس ترامب فاز بالرئاسة، هل سوف يؤثر عن الهجرة؟ إذن هنا لا داعي للقلق، ليس هناك من تأثير مستقبلا، سواء فاز الحزب الجمهوري أو الحزب الديمقراطي. للتأكيد ليس هناك من تأثير عن الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وكذلك نؤكد على كل من يعنيهم الأمر، ننصح لكي لا تعودوا إلى الوراء، وننصح دائما لكي تسيروا إلى الأمام للاشتغال على إجراءاتكم المستقبلية المتعلقة بالهجرة إلى أمريكا، وإن شاء الله أموركم بخير، وبالله التوفيق للجميع. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.